بغيتي غير تغلاضي يا اختي، بغيتي تطرطقي ليا المناطق الانثوية اللي محمقينك. انا اختي جبت لكم الوصفة اللي قلت لكم كتجرب البنات، خطيرة. راكم عارفين يا البنات كنقول لكم الوصفة لما جربتهاش ما كنجيبهاش، ولكن عطات النتيجة، وشفت السيدة كيفاش عطاتها النتيجة. واعرة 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 يا البنات بصراحة. البنات اللي كانوا تيقولوا لي الحلبة ما قديناش عليها، الحلبة ما قديناش عليها، رغم ذلك الوصفة ديال الحلبة البنات راها واعرة حتى هي، خطيرة وكتحسيها اقتصادية. جيبي لي اختي الصوجه، جيبي لي الصوجه واجي نوريك كيفاش الاستعمال ديالها الصحيح. البنات الصوجه صعيبة باش تستعمليها وما تكونيش عارفه الاستعمال ديالها، حيت بزاف ديال الضرر فيها، ولكن عاوتاني كتعطينا واحد كتبرز لينا المناطق. ما نقولش لكم، انا جبت لكم دابا غير الحاجات اللي داروا معاها ضرورية، وجبت لكم الاضافات الا بغيتو تضيفوا شي قليب زوين اختي بحال قليباتكم. وفرقعوا لي هذا الفيديو بال explore. البنات انا ما كنقول لكم ولا سيروا دخلوا لديك الجهة ولا دخلوا لديك الجهة باش تاخذوا الوصفة، فيا ما نحطها، ولكن لا تنحطها للبنات ديالي هنايا، والناس اللي كيدخلوا عندي جداد مرحبا والف مرحبا. يلا البنات دوزوا معايا الوصفة، ولكن ما تنساونيش البنات ديري j'aime ونزلي وحافظي عندك الفيديو باش غتحتاجيه مرة اخرى ان شاء الله. يلا اختي ندوزوا المكونات اللي قلت لكم ضروري خصنا يكونوا معاها، ومن بعد ندوزوا للطريقة ديال الاستعمال. الحاجات اللي خصهم يكونوا معاها البنات مع هاد الصوجه، وكما قلت لكم البنات ماشي تنوضي وديري الصوجه، تسمعي الصوجه وديري، راه صعيبة وفيها بزاف ديال الاضرار، ونفس الوقت فيها بزاف ديال المنفعات. هادشي علاش البنات غادي نقول لكم شكون اللي ياخذها وشكون اللي ما ياخذهاش، ولكن البنات راها واعرة خطيرة، كطرطق ليا المناطق. ها هما اختي المكونات اللي خصهم يكونوا ضروري. هذا كاوكاو محمر ومحيدنا ليه القشور، والجنجلانه البنات تا هو كنحمروه. هاد الجوج البنات خصهم ضروري يكونوا، ما تقوليش ليا باش نبدل هذا ولا باش نبدل هذا، هادو هما يعني هما اللي خصهم ضروري يكونوا مع الصوجه كما قلت لكم. وديك الساعة الا عندك اي اضافه انا غنوريكم، عندك اي اضافه زيديها. اما هاد ثلاثة البنات والحاجة اللي غنخلطوا بها هي الرابعة، هادو ضروري خصهم يكونوا البنات. اما كما قلت لكم الاضافة الخبار في راسكم. هادي غنحمروه الجنجلان، وعندي كاوكاو اللي هو فول سوداني محمر، عندي محمر ومقشراه ها هو. والجنجلان غادي حتى هو نحمروه ونطحنوه. هادشي كامل البنات غادي نطحنوه. هنا الا خدينا كاس ديال الكاوكاو وكاس ديال الجنجلان. وبالنسبة للصوجه اختي كنديروا النص ديال المكونات ديال الكاوكاو والجنجلان، كنكثروا الجنجلان وكاوكاو اكثر من الصوجه، حيت الصوجه دهنية وكتعطي المفعول ديالها، وفي نفس الوقت ما خصناش نكثروا منها بزاف. ما كتضرش البنات. شكون اللي كتضروا البنات؟ غنقول لكم شكون اللي ما خصوش ياخذ هذه الوصفة. تقطع ليا الفيديو البنات. شكون اللي ما خصوش ياخذ هذه الوصفة؟ ماشي الوصفة كاملة، غتحيدي اختي، غتحيدي غير الصوجه هي اللي غتحيديها. هما اللي عندهم الكواط، الناس اللي عندهم الكواط ما تدوريش بالصوجه. الا ما عندكش الكواط كوليها، ما كديرش الكواط. ولكن الناس اللي عندهم الكواط مع هي فيها الدهنيات بزاف كضرنا، اللي عندهم الكواط يبعدوا منها، اللي ما عندهمش الكواط ياكلوها. الرجال اللي عندهم بروستات تا هما يبعدوا منها، اما اللي ما عندهم عادي كلشي ياكلها. يعني هي راه ما كضرش، غير هي ملي كيكون فيك واحد المرض ما خصكش تاخديها. ندوزو اختي نحمروا الصوجه والجنجلان اللي باقا ما حمرتهمش، اما كاوكاو حمرته. يلا تبعوني. هانتي اختي كنجيب المقيله ديالي وكنحط الصوجه كتحمر شوية، ضروري كنحمروها البنات عاد كنطحنوها. يلا خليكم معايا. كنحطوا اختي الجنجلان حتى هو كيتحمر شوية، حتى هو غير كيتحمر كلشي البنات، غير كنحمروا غير شوية كنصهدوهم، ما تخليوش حتى يتحمر بزاف، غير نصهدوهم ونحيدوهم باش يبقى لينا ديك الدهنيات ديالهم، دوك الزيوت تبقى لينا ما تمشيش. اي طحانه عندك اختي؟ كتعطل البنات شوية في الطحين، طحنتها ومازال خصني نزيد نطحنها شوية. شفتوا الصوجه هذه؟ ها انت اختي دابا هي طحنات مزيان، شفتي كاوكاو من بعدو الجنجلان البنات ها هو طحنته، وهذه الصوجه. شنو اللي غنزيد البنات؟ انا عندي اللوز، غنزيد شوية اللوز. اللي ما عندهاش يعني اي حاجة كما قلت لكم، اي اضافه بغيتي تضيفيها. هنا البنات طحنت واحد شوية اللوز زدته، وهذا الجنجلان. وهذا صوجا وهذا كاوكاو. غادي نخلطهم ونرجع لكم البنات. والشوكولاط اللي عندك اختي ديريه، اللي عندك اي حاجه، اي نوعية نوتيل، اي نوعية عندك ديريها. انا ما بغيتش نوريك شنو اللي عندي باش ما تبقايش مقيده بنفس النوعيه. صافي اختي، هانتي غادي نخلطها ونرجع لكم. وزيدي لي عليها اختي واحد شوية ديال العسل. العسل اللي عندك، العسل الحر. ما عندكش اختي، انا عندي، انت لا ما عندكش كمليها غير بالشوكولاط. يلا نخلطها ونرجع معكم نوريكم التعليكه ديالها. ها انت اختي شفتي انا ملي خلطته، نتوما اختي راه غتخرجوا عليا نتوما، وما ذلك ما كنبغيش انا. واو، مذاقها خطير مقبول، كلشي غياكل. ولكن اليوم غنخرجها من اليوم، ما نخليهاش هذه عندي في الدار ابدا. بركة عليا اختي، واش باغاني نتفرقع؟ ها انت اختي، واعرة واعرة واعره، وكتعطيك واحد النتيجة خطيره. غنديرها في القريعه ونرجع لكم. كتجيبي اختي اي قرعه عندك ديال الزجاج، طبعا هذه تكون عندك اي قرعه، المهم تكون بغطايتها وتكون ديال الزجاج. هذه ما غاداش ناكلها انا اختي، بركة عليا. هذه الا كليتها راني غنتفرقع، وانا ما عزيزش عليا الغلظ نكون غليظة بزاف. خديت واحد القياس ديالي، الله يجعل شي بركه. يلا نخويها هنا ونرجع لكم. ضروري خصني نحيد هذه البنات، ما نخليهاش عندي، حيت لا خليتها عندي هذه غتشتتني. وقتاش كناخذوها اختي؟ كناخذوها مورا الماكله.